مساء النور، مساء الأنوار. واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، فرحانين وزاهيين كالعادة والعوايد. وصفتنا لنهار اليوم حتكون وصفة صحية 100%، وبنتها بنة ما شاء الله. الوصفة هذه اللي هي الكابوية ولا القرعة الحمراء، ولا اليقطين. وصفة هايلة سهلة في التحضير لمدة 10 دقائق، وانت كي وجدتي الوصفة تاعك فطور والعشاء وانتي راكي تهنيتي. اذا كنت حابة تعرفي الطريقة والسر البنة، مرحبا والف مرحبا. هنا شوفوا، هنايا حنوريكم درت طنيجرة باش نوريكم برك النار القليلة اللي موافا نطيب عليها. كما قلت لكم شحال من خطرة النار قليلة على بها حطيت طنيجرة دركا غير باش تشوفوا النار اللي موافا نطيب فيها. درت طنيجرة درت عليها واحد 4 مغارف ولا 5 مغارف تاع زيت. هنا درت عليها 3 حبات بصل على حسب افراد العائله، وكان على حسب الوصفه اللي حنديرها على حسب اليقطين اللي عندي. قطعته شرائح شويه كبار، قطعوه شويه كبار هكذاك وشويه خشين، شويه ماشي خشين بزاف، صح مليح باش تجيكم الوصفه تاعكم شابه وتجيكم تشهي. خليته يتقلى، غطيتها غطيت الطنجره وخليتها تتقلى كما قلت لكم على النار قليله. هنا بعد ما كي بدا يتقلى لي ما تخليوش حتى يدبل حتى يطيح كامل، غتشوفوه بدا يتقلى بدا يتبدل اللون تاعو. تماك ديروا له الطوماطيش ولا الطماطم كما لاحظتوا. هنا قطعتها كاع شرائح، قطعوها شويه هكايا دي طرونش هكايا، كما قلت لكم باش تجيكم الوصفه تاعكم تشهي. درت عليها حبيبه تاع طوماطيش، هنا ما كثرتش بزاف، ما تكثرش بزاف طوماطيش خاطرش ماشي نديروها تكشوكه بصح باش تجيك باش تجي الكابويه تغلب هذاك الطوماطيش والبصل. درت عليها حبيبه تاع بصل، خليتها تتقلى كاع باش تطلق لي ماها، خاطرش انا الوصفه هذه مانيش حنمرق كامل، حطيب كل حاجه يطيب في ماء. البصل هنايا طلق لي ماء كما راكم تلاحظوا هنايا، وطوماطيش كاع طلقت لي شويه ماها. هنا عندي سنينه تاع توم ديروها كل يوم في النص تاع الطياب، ما ديروش في الاول باش ما تنحرق لكمش، وكانا باش ما تروح لهاش هذاك اللي في تاعها وبنتها. هنا عندي توابل، عندي فلفل اسود نضيف عليها شويه تاع كمون، وندير عليها كانا شويه تاع العكري. لي زيبيس هنا درتهم كانا في وسط الماكله في وسط الطياب باش تقعد ريحتهم ريحه وبنه. كما قلت لكم سمحوا لي هنا ما تكثروش بزاف طوماطيش كما قلت لكم باش ما تجيكمش شغل تشكشوكه، خاطرش حندير عليها الكابويه باش هذيك الكابويه حتتغلب على البصل والطوماطيش. حنا الوصفه في هذه الوصفه الحين حنا نستفادوا في الكابويه تاعنا. كما لاحظتوا درت الملح، درت شويه فلفل اسود وكمون والعكري، ولا عندك العكري حار تقدري ديروا العكري حار، انا ما عنديش. هنا عندي كابويه بعد ما كنت نقيتها مليح ونحولها كامله دوك الخيوط اللي من الفوق، وهنا قطعتها شويه كبيره باش كي طيب كما قلت لكم حتبان في الوصفه. كي البصل قطع شويه كبير، طوماطيش كيف والكابويه تاعنا كاع قطعيها شويه كبيره، ما تقطعيهاش رقيقه خاطرش على بالك بلي الكابويه حتطلق ماها، وكي تكون صغيره حتطلق ماها حتذوب، بصح كي تكون هكا كبيره شويه كي تكون هكا شويه كبيره كي تطلق ماها حتشد في القوام تاعها وتقعد يقعدوا الطرف يقعدونا هكذاك الطرف باش تجينا كما قلت لكم الوصفات تاعنا كل يوم نقول لكم على وصفه باش تجينا كل يوم وصفه تاعنا تشهي، وكي تعمري هذاك البيسي تاعك يحمر لك داك الوجه. علاش يقول لك تاكل العين قبل الفم. كي درت هذيك الكابويه شوفوا هنا كيفاش هنا راهي شوفوا النار قليله كما قلت لكم، اللي درتو فوق الصغير هذاك الصغير هو من تحت والفوقاني، والكبيره هو من الجهه المليكه، يعني ديروا في النار على اللي فوق الصغير، ولا تحبوا ديروا فوق الصغير ديروا فوق الصغير حسب الطنجره تاعكم. انا الطنجره تاعي شويه عريضه على هذيك درتها فوق الفرن الصغير. هنا نوريكم هنا كي كانت الطيب كانت تطلق في ماها. شوفوا هنا البصل طلق ماء وطوماطيش طلقت ماها والكابويه هنا بدات تطلق في ماها. كما قلت لكم هنا مانيش نحتاجوا كامل الماء، خاطر شو كان تقوي لها الفرنو. علاش قلت لك النار قليله؟ لو كان تقوي النار ولا قويتي على النار راح هذيك الكميه تاع المرقه اللي كاين في الطنجره ولا كميه البنه راح تنشف، وانت اوبليجي عليك راح تمرقي، لازم تمرقي عليك باش طيب لك هذيك الماكله، وما يكيش حتلقيها بنينه كيما كطيب كي تكون طيب في ماها.
صدقيني البنه كامل في السر الطياب والسر تاع كي تنقصي النار وكيفاش دوزني، هذيك هي السر البنه تاعك. الماكله تاعك كل يوم عطيها وقت على فوق النار باش تعطيك الطعم اللي راكي حباتو. غطيت عليها وخليتها تكمل طيابها، وعاودت وليت عليها هنا كيما كتلاحظي ضربت عليها طله، لقيتها هنا خلاص هي بدات تطيب. هنا راهي طابت لي بصح قعدت لي هذيك المريقه. الله الله، درت عليها شويه تاع معدنوس، درت عليها هنا كسرت عليها البيض كيما تحبي دير لها البيض، تحبي ما ديرلهاش، بصح انا كي درت لها البيض جاتني هايله. صدقيني ما كيش حتندمي على هاد البنه، كيما قلت لك حتاكلي بنه وكانه اكله صحيه 100%. لهنا كسرت عليها حبيبه تاع البيض، درت عليها 4 كيما نتوما تحبوا تكسروهم كيما راني نكسر، ولا تحبوا تخلطوهم. هي من الاحسن هكذا كي تقطعوهم هكذايا يجوا شابين بالبزاف. درت عليها 4 حبات بيض خليتهم طابوا شويه برك، وطفيت عليها النار باسكو على بالكم مع ديك لافاكور البيض هذاك تمتم يطيب. هنا كي طابت طفيت عليها النار. هنا عندي سنينه تاع توم قطعتهم شرائح رقاق، ضفتها من الفوق، غير طفيت النار نحيت الغطاء رميت عليها الثوم من الفوق. هذاكم باللي مع لافابور تاع هذيك تاع الطنجره هذيك الثومه راهي تمتم تولي طريه. كيما تقدري انت ما ديريهاش كيما تحبي، انا ضفتها باسكو زات عطات لي بنه وكانا تكون صحيه بزاف. الثومه ماهيش حضرك، راهي مفيده بزاف لجسم الانسان. درت عليها رشه تاع معدنوس، صدقوني الوصفه ولا اروع. انا كنت ندني برك هذيك الثوم هذيك المعدنوس وخرتهم كاع هكا على الاطراف، وين ما كانش درت لهم شويه، نغطيها ونخليها تستريح ولا تشهد، ومن بعد نجوزو لهذيك الوصفه تاعنا. وهذه الوصفه تاعنا بعد ما ريحت بعد ما تلقت شويه، شوفوا ما شاء الله ديك كميه تاع المرقه اللي كانت فيها كما قلت لكم بلا ما حتى حاجه. جاتني ماكله هايله. وشوفوا هذيك الكابويه كي طابت لي قعدت لي هكذاك الطرف ما شاء الله تدخل معجون تباسه كما قلت لكم. طابت لي الزبده. ولا كنتوا عجبتكم الطريقه والوصفه اللي كنت حضرتها لكم، ما عليكم غير بالجاب والابوني. وهذه الوصفه تاعنا. انا معليا نقول لكم مع السلامه في وصفه جديده ان شاء الله. السلام.